هاي، بقول ايه النهارده؟ في المكتبه، في اي مكتبه عاده، وانت داخل بيبقى فيه كشف زيارات او رواد او اي حاجه، مكتوب فيه المفروض تكتب اسمك، جامعتك، والسبب الزياره. بيبقى فيه بقى حاجتين: اطلاع وبحث، فانت المفروض تحط على واحده فيهم. النيه بقى، النيه وانت بتحط في اطلاع او انت بتحط في بحث، ايه الديفينيشن؟ يعني سيبك من الاطلاع، ايه الديفينيشن بتاع البحث وانت بتكيك عليها؟ يعني ايه بحث technically؟ من وجهة نظري، من مشاهدتي انا، ممكن يكون غلط. الناس لما بتخش بتكيك بحث ما بتبقاش قصدها بحث اللي الكتاب ده قصده. الناس بتبقى قصدها بحث اشرف، بحث يحيى، بحث عالم الدين، بحث اي حد، مش بحث الطاقة الذرية ولا بحث الأدب في العصور الوسطى. حد فاهم قصدي؟ الناس بتبقى نازلة تعمل بحث، أو عموما ممكن في ناس لأ، للمادة دي، للدكتور ده بتعمل كام ورقة وتخلص منهم عشان تاخد الدرجة بتاعتها. مش بتبقى نازلة تعرف حاجة عن الموضوع ده، عن صناعة الورق، عن أي حاجة. البحث اتعمل عشان تنقي موضوع انت متعرفش عنه، ولما بتخلص السمستر المفروض تبقى عرفت عنه اللي انت مكنتش تعرفه، وجمعت ده في حاجة كده وبتوري له الاكسبيرينس بتاعتك. ممكن يطور لدراسة، فتبقى الحقيقة محتاج جهد اكتر، معلومات اكتر، مصادر اكتر، شغل في الشارع كده. ايا كان هو البروسيس نفسه، انك من ما تعرفش لتعرف. انت اول الشهر لما قالوا لك اعمل بحث في مجال البتنجان، ما كنتش تعرف يعني ايه بتنجان. في اخر الموضوع بقيت تعرف 5 طرق لقلي بتنجان مختلفة. مش ان انت نازل تعمل شغل لفلان وبتخلصه، فانت بتجمع مصادر عشان تنقل منها وتملي عدد الورق المطلوب منك 20 30 ايا كان. انت بتجمع كتب قد ما تقدر عن الموضوع، وفي الاخر بتنتهي انك بتقصص وتلزق، والكلام ما بيقولوش اي علاقة ببعضه، او بتنقله من مواقع الانترنت. في الاخر انت عرفت ايه الاكسبيرينس بتاعتك؟ نقل، حرفيا. الفكرة من البحث اعتقد اللي مكتوبة في البتاع ده هو انك بتبحث. فعل البحث يبحث، بحث، انت بتدور على حاجة. ممكن ما تبقاش عارف وانت داخل ايه هي الحاجة دي، بس انت بتدور على حاجة ما تعرفهاش. ممكن يلفت نظرك 6000 موضوع، لكن انت بتدور على حاجة، بتدور على معرفة جديدة. المكتبة ملهاش علاقة انت هتعمل ايه بالمعرفة دي، والا ما كانوش حطوا خانة اطلاع، لان اللي بيطلع ده يعني مش هيعمل اي بتنجان باللي هو بيعمله، بس هو مبسوط ان هو بيدور على الحاجة دي وبيعرفها، هو بيطلع عليها. هو مش هيعمل بيه حاجة بيها، بس هو عايز يعرفها بس. فهم technically، او اعتقد ان هم بيسألوك انت ناوي تعمل ايه، مش بيسألوك انت بتعمله لمين او بتعمل الشيء اسمه ايه. زي الفرق بين كلمة search و research، وانت بتعمل search عشان تكون research. هو مش مشكلته انك بتعمل ريسيرش، ومش مشكلتك صدقني ان انت كمان بتعمل ريسيرش، لان الموضوع في الاخر هو في البروسيس اللي انت عملته عشان توصل للحاجة دي. ودي وجهة نظري، انا شايفه ان الموضوع كله مبني على كده، وبستمتع جدا وانا عماله ادج ورا حاجه مش موجوده، وبتحرق دم اللي جابوني لما الدكتور ما يعجبوش الكلام ويغير لي الموضوع بعد ما اقعد مش عارفه كام اسبوع بدور على الموضوع ده، وحقيقي اتكيفت ودماغي اتظبطت عليه. انتي مين قالك تعملي كده؟ ولا حد، بس هو مش عاجبه ده، فانت بتسيب ده وبتدور على حاجة تانية. لكن اللي انت عرفته في المرحلة اللي انت كنت بتدور فيها في البحث اللي ما عجبش الدكتور في الاخر، عمرك ما هتنساه. لكن بتخش تدور على حاجة تانية، وبتدور على حاجة تانية بتعجبك برضو وبتعرفها، ما كنتش تعرفها وبقيت تعرفها. الموضوع مش موضوع كام ورقة بتسلمهم وتاخد درجة، زي ان وجود الكائن الانسان في الجامعة ما هوش على الشهادة. فكرة التعامل مع البحث كأنه درجتين أو ورقتين بيجيبوا درجتين، زي بالظبط التعامل مع الجامعة كأنها 4 سنين بيجيبوا شهادة، مع ان الموضوع مش كده خالص. الموضوع اعتقد اكبر
بس فانا قلت اقول لكم انا بحس بايه وانا بشوف الورقه اللي مكتوب عليها اطلاع وبحث. وعاده بكيك اطلاع، واحيانا بحث قليل لما ابقى ادور على حاجه معينه، بس عاده بخش هبل وبس. انا قلت اقول لكم بفكر في ايه عشان محدش يرجع يقول لي ما قلتيش ليه. انا عاده بتكلم يعني، بس فانا قلت اتكلم معاكم شويه ودور على اي مكتب، مش هتخسر والله. هما ساعتين في اليوم، الموضوع هتلاقيه لذيذ في الاول. بس happy midterms. Bye.